المؤتمر الصحفي اليوم عم بينعقد حول قضية الطبيعة الأم، يلي هي بمناسبة صدور حكم أنصف جمعية القضية الأم الطبيعة الأم، وسمح لها أنها تكون موجودة وتمارس دورها بحماية البيئة كما يجب. فهو تكريس لحرية الجمعيات وتكريس لدور المواطنين بحماية البيئة بالوقت نفسه، عدا عن أنه أثبت مرة أخرى أنه القضاء قادر أنه يوجه ويضبط الخطاب السياسي بطريقة تحفظ الحقوق والحريات. رح أعطي الكلام أول شيء للأستاذ أجود عياش قبل ما أحكي عن أبعاد الاجتهاد والقرار يلي صدر على صعيد حرية الجمعيات ومكانه وبماذا تميز. تفضل أستاذ أجود عياش، أكيد شخص عرف جدا بقضية مطمر الناعمة، هو اللي قاد الحملة البيئية بمطمر الناعمة، وكمان كان من وجوه اللامعة للحراك بال2015، وهو اليوم كلنا ناطرين دوره بالطبيعة الأم. تفضل أستاذ أجود. شكرا. لابد في البداية أني أتأهل فيكم جميعا، وباسمكم بحب أني أشكر المفكرة القانونية لهذا العمل الجبار، العمل اللي برهن أنه فعلا لا يموت حق وراءه مطالب، وكم بالحري إذا كان المطالب هو المفكرة القانونية والبعض يقول أجود العياش. في سنة 2012 ولدت حملة إقفال مطمر الناعمة. هذه الحملة تشابكت بالأيدي والقلوب مع الحركة البيئية اللبنانية بسنة 2014. 2014 مثل امبارح 17 كانوا الثاني أقفلنا طريق المطمر الأول مرة. قلنا من الأحرار والشرفاء أخذنا القرار أنه فعلا الحياة هي أغلى ما وهبنا الله، ولا يمكن أن نسكت عن حقنا بهواء نظيف، بماء نظيفة، ببيئة نظيفة. حملة إقفال مطمر الناعمة استمرت طيلة هذه الفترة، وقدمنا طلب قانوني للحصول على ترخيص بجمعية بيئية الطبيعة الأم. هذا الطلب رفض، السبب سياسي بامتياز للأسف، ولكن نحن قوم البيئي لا يمكن إلا أن يكون مسالم، لا يمكن إلا أن يؤمن بالقانون. قدمنا الطلب، رفض الطلب، سكتنا، ولكن النضال ما وقف. اليوم بالفم الملآن قول حملة إقفال مطمر الناعمة تقمصت بالطبيعة الأم. كانت حملة إقفال مطمر الناعمة صار اسمها الطبيعة الأم. طبعا هدفنا حماية أمنا. المحبة والقانون سلاحنا، النضال البيئي طريقنا، والحركة البيئية اللبنانية منارة خلاصنا. نحن عنا غاية وحدة، ألا وهي الحفاظ على الوطن والإنسان من خلال الحفاظ على البيئة. ألف شكر لكم. شكرا أجود. حابب ارجع ضوي شوي كيف بلشت قضية الطبيعة الأم. بأوائل 2015 أواخر 2014 وصل للمفكرة القانونية أخبار كانوا عم بيتداولوها عدد كبير من المحامين وناشطين، على أنه عدد من الجمعيات يلي تأسست لم تحصل على علم وخبر. ومش بس أنه ما عم تحصل على علم وخبر، أحيانا الجمعيات تعدل أنظمتها وهو حق، ولكن ترفض الداخلية تسجيل التعديلات وإعطاء علم وخبر بوجود تعديلات، وبما وكان لأنه بتعتبر أنه بعض الأشياء ما بتحبها الوزارة. وكان من الأشياء الكتير مهمة اللي كانت عم تورد كتير هو حق مداعاة للجمعيات. بعض الجمعيات حتى أنه بحق لها تدعي دفاعا عن حقوق إنسان، دفاعا عن البيئة، وكانت ترفض بوزارة الداخلية. فقررت المفكرة أنه تبث رسالة عامة عبر صفحة الفيسبوك على الجميع
يلي عنده أي مطلب بهذا المحل لحتى تتقاضى فيه. عدد كبير من اللايكات، عدد كبير من الشيرات، عدد كبير من التأكيد على صحة الخبرية، ولكن ما في غير الطبيعة الأم أرادت أن تروح فيها بقضية أمام القضاء. الباقي كان عم بيقول رح نجرب نحلها حبيا، رح نجرب الواسطة، رح نجرب إلى آخره، ولكن طبيعة الأم كان عندها خطاب أنه نحن بالآخر عم نشتغل على المبادئ، وبالتالي بدنا نوصل لقضية. فهيدي القضية يلي أسفر عنا الدعوة العامة يلي حملناها للقضاء لحتى ندافع عن حرية الجمعيات. أكيد من هيدا الحكم في شغلتين أساسيتين. أول شيء التأكيد على حرية الجمعيات، وهون مجلس شورى الدولة إجا بانسجام مع قراءات سابقة ومع قرارات سابقة، وخاصة القرار يلي صدر ب 18/11/2013. ومنذكر أنه بالتسعينيات وأوائل الألفية الثالثة كان في ممارسة عم تصير عند وزارة الداخلية بتحويل تحويل حرية الجمعيات إلى أمر خاضع لترخيص مسبق من الوزارة. فكان بكل هيدي الفترة لحديت 2005 لا يمكن لجمعية أنه تحصل على علم وخبر إلا إذا كانت السلطة راضية عنها وعن نشاطها. بعد 2005 صار في انفتاح معين، ورجعنا مؤخرا بالسنوات الأخيرة عم نرجع نشهد ببعض الحالات إعادة تطور ممارسة جديدة يلي هي ضبط الجمعيات وعدم إعطاء علم وخبر وإخضاعها لترخيص مسبق. فكجت هيدي القضية لترجع تذكر بخطورة هيدي الممارسة على صعيد حرية الجمعيات، ورفعت وفعلا اجت الدولة وقالت نحن بنعتبر أنه نحن ما بتتأسس الجمعية إلا بعد ما نحن ننجز تحقيقاتنا، ونحن إذا التحقيقات أثبتت أنه في خلل بالراحة العامة أو خلل بالنظام العام بحق لنا نوقف الجمعية. سألوهم بقضية الطبيعة الأم شو الخلل يلي حصل؟ قالوا لهم نحن بالتحقيقات برز أنه ممكن تعمل شرخ داخل القرية، تعمل انقسام داخل القرية نفسها، وبالتالي مشان هيك ما أعطينا الجمعية. فإجا الجواب تبع مجلس شورى الدولة واضح، تذكير أولا بكل المبادئ والدستورية والعهد الدولي وإلى آخره، ولحتى يكرس بحرية الجمعيات. ولكن أهم من هيك قال أنا ما فيني أعتبر احتمال حصول خلل معين هو من مسؤولية الجمعية، قد يكون مسؤولية الآخرين، وقد يكون مسؤولية نافذين بيكرهوا هيدي الجمعية أو بيكرهوا هيدا نشاط هيدي الجمعية. وبالتالي أنا الجمعية طالما ما ثبت أنه في قصد عندها بإحداث أي خلل بالنظام العام، وطالما لم يثبت أنه أي من أهدافها بشكل خلل بالعام، أنا بالعكس من واجباتي أني أحميها ضد الآخرين وضد أصحاب النفوذ. وبالتالي ضمنا بنقرأ من هيدا الشيء عودة إلى أصول الحرية، لأنه حرية التعبير وحرية الجمعيات ما لهم معنى أصلا إذا كنا بس بنكتفي بإعطائهم للأشخاص يلي نحن راضيين عنهم، أو للأشخاص يلي عم بيقولوا شيء ما بيزعج حدا. بالعكس مطلوب من حرية التعبير وحرية الجمعيات أن يكون عندها خطاب ينقل المجتمع إلى مكان آخر، إلى التقدم أكثر، إلى الدفاع عن حريات وحقوق مستباحة من قبل أصحاب النفوذ. ومن هيدا المحل حيثية القرار بحماية الجمعية من أي ردة فعل قد تأتي من الآخرين هو تكريس حقيقي لحرية الجمعيات ويسجل لمجلس شورى الدولة. تاني أمر أساسي أنه عم نحكي عن جمعية بيئية، وذكر هيدا الشيء عرضا أكيد المجلس لأنه هو كان مستند أنه هاي جمعية ولازم تنشأ. وبالتالي جمعية بيئية اليوم كسبت حقها بالوجود من وراء الحق بالجمعيات، وبيتزامن هيدا الشيء مع وجود عدد كبير من القضايا اليوم المرفوعة بقضايا أساسية بيئية
أمام مجلس الشورى الدولي من قبل جمعيات بيئية أخرى، وعلى رأسها الخط الأخضر، وأكيد المفكرة القانونية شريكة، وحماية الدالية، ونحن. وبالتالي مهم جدا كان أنه مجلس الشورى الدولي يجي يكرس حق حرية الجمعيات البيئية بنفس الوقت يلي في قضايا رافعين جمعيات بيئية للدفاع عن الشاطئ والدفاع عن الأملاك العامة والدفاع عن البيئة، وهيدا أمام مجلس الشورى الدولي. وبالتالي نفترض نحن أنه سياق الاجتهاد تبع مجلس الشورى الدولي يوصل كمان لتكريس صفة هيدي الجمعيات بشكل كبير بحماية البيئة، لتمكينها من حماية البيئة. وهو هون بنكون عم نفعل حقيقة قانون 444 للمتعلق بحماية البيئة، يلي فرض على كل مواطن سواء كان جمعية أو غير جمعية السهر على حماية البيئة وتأمين حاجيات الأجيال الحالية دون المساس بحقوق الأجيال المقبلة. وقد ألزم صراحة الدولة والسلطات العامة بالتعاون مع الجمعيات ومع الأشخاص لحماية البيئة، لأنه بيعتبر أن البيئة هي أهم ما يمكن أن تحتفظ به أي مجتمع. فهيدي هي بتصور أهمية هيدا الحكم يلي صدر اليوم، أهمية على صعيد حماية البيئة وأهمية على صعيد حرية الجمعيات. بقي أن نتمنى أكيد لجمعية الطبيعة الأم التوفيق، وأن تكون شريك حقيقي بحماية البيئة يلي اليوم هي أولوية بلبنان، لأنها عم تتعرض للخطر من كل النواحي ومن قبل أي متنفذ. وشكرا كتير على حضوركم جميعا.